أسوأ كارثة نووية حصلت على مر التاريخ، الكارثة اللي كانت السبب في وفاة عدد كبير جدا من الناس، واللي كان السبب الرئيسي برضه في إصابة البعض بتشوهات مستعصية، تشوهات مش بس هتكون عندهم هم، لكن كمان التشوهات دي ممكن تستمر عند النسل كله. والكارثة اللي هنتكلم عنها النهاردة هي كارثة تشيرنوبل. 1971 ده كان تاريخ إنشاء أول مفاعلين نوويين في محطة تشيرنوبل، المحطة اللي كانت بتقع على بعد 18 كيلومتر من مدينة تشيرنوبل، المدينة اللي كانت موجودة في شمال أوكرانيا واللي كانت من ضمن دول الاتحاد السوفيتي. الهدف الأساسي من إنشاء محطة تشيرنوبل هو توليد كم كبير من الطاقة الكهربائية عن طريق التفاعلات اللي بتحصل جوه المفاعلات النووية اللي تم إنشائها في المحطة. أول مفاعل تم إنشاؤه استخدم بشكل رسمي سنة 1975، وبعديها بسنة كان تاني مفاعل على قيد الاستخدام. المسؤولين في المحطة ما اكتفوش بالمفاعلين دول بس، ولكنهم قرروا إنهم يعملوا مفاعلين كمان، وبالفعل سنة 1977 تم إنشاء المفاعل الثالث والمفاعل الرابع. المفاعل الثالث بقى جاهز للعمل سنة 1981، وسنة 1983 كان التاريخ اللي المفاعل رقم 4 بقى جاهز فيه للاستخدام، المفاعل اللي كان السبب في حدوث أكبر كارثة نووية حصلت على الكوكب بتاعنا. إيه سبب حدوث الكارثة دي؟ الحكاية كلها بدأت في يوم 25 إبريل سنة 1986. في اليوم ده الطاقم اللي بيشتغل في المفاعل قرر إنه يعمل اختبار يحدد فيه المدة اللي هتستمر فيها توربينات المفاعل في الدوران بشكل مستمر لإمداد مضخات التدوير الرئيسية للمفاعل بالطاقة بعد انقطاع التيار الكهربي عن المفاعل النووي. دي ما كانتش المرة الأولى اللي حاول فيها الطاقم عمل الاختبار ده، في الحقيقة إن قبلها بسنة حصل بالفعل محاولة لعمل نفس الاختبار على المفاعلات النووية في محطة تشيرنوبل، لكن تمت الملاحظة إن طاقة التوربينات بتخلص بشكل سريع جدا، علشان كده قرروا إنهم يعيدوا الاختبار ده تاني بعد ما عملوا بعض التطويرات الجديدة على منظم الجهد في المفاعل. وده كان أسوأ قرار أخذه طاقم المفاعل. يوم 26 إبريل من سنة 1986 بدأ الطاقم بالفعل في تنفيذ الاختبار. خطة الاختبار كانت بدايتها هي خفض إنتاج الطاقة في المفاعل رقم 4 علشان يكون المستوى الحراري في المفاعل ما بين 700 ل 1000 ميجا وات، وبالفعل طاقة المفاعل انخفضت ل 720 ميجا وات، لكن لسوء الحظ الطاقة استمرت في الانخفاض والاختبار كان على وشك إنه يفشل. فعلشان كده الشخص المسؤول عن الاختبار أمر الطاقم إنه يزود الطاقة عن طريق قضبان التحكم في المفاعل، ولأن الطاقم اللي كان موجود ساعتها ما كانش عنده الخبرة الكافية للسيطرة على قضبان التحكم بالشكل الصحيح، ده أدى إلى فقدان السيطرة في التحكم في طاقة المفاعل، واللي أدى لزيادة الطاقة بشكل كبير جدا في المفاعل، وده برضو أدى لارتفاع حرارة اليورانيوم لدرجة الاشتعال، واللي سبب انفجار كيميائي أدى لتسرب بعض الإشعاعات في الغلاف الجوي. الشخص المسؤول عن الاختبار ده أيام ما كان اختبار حاول إنه يسيطر على الموقف ويوقف المفاعل عن طريق إنه يحط أعمدة من الجرافيت في قلب المفاعل علشان يبطئ من سرعة التفاعل النووي، واللي كان المفروض يحصل هو إن الجرافيت يؤدي لزيادة درجة الحرارة الواهلة قبل ما يبدأ في تخفيضها، ولأن المفاعل ما كانش مستقر ساعتها ده أدى إلى إنه يحصل تاني في أعمدة الجرافيت، والتاني ده أدى إنها ما عرفتش تسقط في قلب المفاعل. كل الكلام ده سبب ارتفاع كبير جدا في درجة الحرارة، وبالتالي حصل انفجار ضخم في المفاعل الرابع في محطة تشيرنوبل. الانفجار الأول ما حصل أدى لوفاة 31 شخص من العمال ورجال الإطفاء، ده غير إن الدخان الناتج عن الانفجار كون سحابة محملة بالمواد المشعة واللي ارتفعت لمسافة 1 كيلومتر في السماء، وسرعة الرياح ساهمت في زيادة نطاق انتشار السحابة دي، بحيث إن السحابة وصلت لأوكرانيا وروسيا وبيلاروسيا. السحابة اتجزأت كمان لثلاث سحب، أول سحابة الرياح عملتها لبولندا والدول الإسكندنافية، وتاني سحابة وصلت للتشيك وألمانيا، وثالث سحابة وصلت لرومانيا وبلغاريا واليونان وتركيا. وطبعا السحب دي كانت بتمطر بالمواد المشعة اللي سرعان ما بتأذي أي حد بمجرد ما تسقط عليه. السلطات الأوكرانية حاولت إنها تحد من الكارثة دي عن طريق إنهم قاموا بتغليف المفاعل بالخرسانة المسلحة علشان يمنعوا من انتشار الإشعاعات، لكن مع الأسف الوقت كان متأخر. في تقارير بتقول إن السحابة المحملة بالإشعاعات أصابت حوالي 6000 شخص في روسيا وبيلاروسيا وأوكرانيا، والإشعاعات دي أصابت الناس بمرض سرطان الغدة الدرقية واللي كان السبب في وفاة عدد كبير جدا منهم. ده غير إن الإشعاعات زودت في حدوث الطفرات الجينية بشكل كبير، زي مثلا إنك كان ممكن تلاقي حيوانات بتمشي على 8 رجول، أو إنك تلاقي شخص عنده بعض الأطراف الزيادة في جسمه. مش بس البشر والحيوانات هم اللي اتأذوا من الكارثة دي، كمان الغابات اللي كانت محيطة بالمحطة اتلوثت كلها بالإشعاعات، فكان الحل الوحيد للتخلص من الإشعاعات دي هي قطع كل الأشجار الموجودة في الغابات. ده غير إن كان في مساحات زراعية كبيرة جدا قريبة من المحطة اتحولت لأراضي فاضية مليانة بالإشعاع وملهاش أي استخدام. من بعد ما الكارثة حصلت تم إجلاء السكان المتواجدين في المدن المحيطة من مساكنهم، وعددهم كان أكتر من 100,000 شخص ولسه ما رجعوش لمساكنهم لحد وقتنا ده. عدد ضحايا كارثة تشيرنوبل مش متفق عليه، بحيث إن الأمم المتحدة صرحت إن عدد الناس اللي ماتوا بسبب الكارثة كان حوالي 4000 شخص،
لكن السلطات الأوكرانية قالت إن العدد الحقيقي ضعف العدد اللي صرحت بيه الأمم المتحدة، يعني العدد كان حوالي 8000 شخص. لكن في منظمات دولية تانية صرحت إن عدد الضحايا كان أكتر من كده بكتير، وإن العدد كان ما بين 10000 ل 90000 شخص توفوا نتيجة إصابتهم بسرطان الغدة الدرقية نتيجة تعرضهم للإشعاع. مدينة تشيرنوبل هي مدينة مهجورة حاليا، وتحولت من مدينة كانت مليانة بالسكان من 35 سنة بس لمدينة تقدر تقول عليها إنها مدينة أشباح، مش موجود فيها غير البنايات القديمة وبعض الحيوانات والإشعاعات الموجودة في المكان. مدينة تشيرنوبل هي حاليا مزار سياحي لكل اللي عاوزين يخوضوا مغامرة ويشوفوا المدينة واللي حصل فيها على أرض الواقع. لكن المدينة لحد دلوقتي غير قابلة للمعيشة، وفي بعض الناس بيقولوا إن منطقة تشيرنوبل مش هتكون خالية من الإشعاع إلا بعد حوالي 24000 سنة من دلوقتي. كده يبقى الفيديو خلص. يا ريت لو الفيديو عجبك تعمل لنا لايك وسبسكرايب وشير وتفعل جرس الإشعارات علشان توصلك كل فيديوهاتنا أول بأول. شكرا للمشاهدة والسلام عليكم.